Les amis, نضربو طليله على لي زيسويس نكملوهم ناكtualiزيو ياكو كي لويله مريم كي لويله صاحبتي كي لويل سلامة تحيات. برومييرمون بغيت نقول لك كنموت عليك، الله يخليك لينا، ميرسي بوكو الكبيده ديالي. المشكل اللي عندي وبغيت تعاونيني عافاك، انا مع واحد الولد ان دابا وكنتخاصمو كنتصالحو، مي انا كنبغي. المشكل هو قال لي دابا يا نتزوجو يا نتفارقوا، انا مازال كنقرا لانفيرميري وكيقول لي نتزوجو، بقى يتقراي مي خايفه بزاف نتزوجو يقلب عليا ويرجع في كلمته. شنو ندير سي تو بلي؟ البنات وكيفاش خايفه؟ كيفاش خايفه؟ الا خايفه ما تزوجيش وقولي له الله يعاونك. ما جي با كومبري كيفاش خايفه؟ مناش زعما شنو خلاك؟ شنو الحوايج اللي يقدروا يكونوا خالينك؟ حيتاش هادشي تو سامبلومون ملي باش نقول على شي حد انا خايفه انني نكون معاه، يعني باغافون لا في بروف ديال شي حد كذاب. واحد كذاب انا لا جو طوليغ با الكذوب، ما خصنيش نكون معاه. سهله سي فاسيل كوم بونجور، لانه راه قلت لكم ما كاينش قانون اللي غنشدوه نصايبوه ونطبقوه على العلاقات كاملين اللي ما بين الناس. كاين قانون لكل علاقه بوحديتها على حساب لي زيليمون ديال هذيك العلاقه. ما يمكنش نجيو نعطيو حنا فكره عامه نبغيو نطبقوها على كل شيء. دابخي سكو تو راكونت عندك جوج د الحوايج، يا اما انت هاد السيد ديجا كذب عليك في شي حاجه وانت بالنسبه لك الكذوب شيء ما كيتلبسوش عليه الحوايج، وانت عندك القرايه شيء ما عمرك ما غديري فيه لو ساكريفيس وبزاف ديال الحوايج، ما تزوجيش به. لا بغى يتسنى هو هذاك حتى تكمل قرايتك مرحبا، ما بغاش يتزوج ما بغاش يتسنى الله يعاونه. الا انت هاد السيد ديما ما عمره ما كذب عليك والامور كاع اللي قال لك كتلقايهم حقيقيه وهو ما تثقي فيه بزاف د الحوايج، قدي غرض. راه ما يمكنش يبغي لك الضرر ديالك، راه هو عارفك كتقري باش انت تقفي راسك وتزيدي لقدام، تو سامبلومون باش ديري مستقبلك وباش ديري بزاف ديال الحويجات. دونك فونسو توكلي على الله سبحانه وتعالى. يفي اونكور ميو صلي لك صلاه الاستخاره. واخا غيقولوا لي عاوتاني المتبرجه اللي كتهضر على الدين، مي ما سوقيش انا فيهم، لانه كل واحد غيتعلق من ركبته، وانا كنعرف لي كونفيكسيون ديالي وكنعرف لراسي انا شنو هما الحوايج اللي كنتبازا عليهم باش ناخذ القرارات. كندير اون بيتيت ايتود لهداك الشيء اللي عندي قدامي، تنشوف لي زيليمون اللي موجودين عندي، كنشوف انا راسي داكشي واش مسلكني ولا ما مسلكنيش، جيسي دو بروجيكتي في لافونير، نشوف هذاك الشيء لا طرات هاد الحاله ولا طرات هاد الحاله كنمشي جوسكو بو، كنشوف اون فونكسيون ديال لي موين ديالي شنو غنقدر نتقبل وشنو ما نقدرش نتقبل، تو سامبلومون. اي باغ لا سويت تنصلي ليا واحد جوج ركعات قبل ما الناس وتنطلب سيدي ربي يوريني الطريق ليا مزيان، والغد ليه ملي تنفيق مع الصباح كناخذ القرار الصائب. غير هو النصيحه اللي غنقول لك، القرايه هي شي حاجه اللي ما كيدارش فيها التضحيه. ما كان الا كنتي كتبغيني بوغ دو فغي غتخليني نقرا حيت ما عندهاش فاش ديرونجيك، ما كتخلصها عليا، ما غادي تمشي انت تديني نقرا. الواجبات المنزليه ديالي انا غادي نقوم بهم في حدود الاستطاعه ديالي. الواجبات اللي محتمهم عليا سيدي ربي معاك راه غنديرهم لك. الواجبات اللي كيتحتموا عليا في العلاقه بيني وبينك كمراه وراجل غنديرهم لك. سهله سي فاسيل كوم بونجور. راه فو كومبليكي لا في، راه صعيبه كتحسي بها مع راسك فاش كتاخدي القرار، بعض المرات تيكون عكس داكشي باش كتحسي، ولكن راه كتشوفي لو لون تيرم وما تشوفيش حدا رجليك. لا يرضي عليكم. نشوفوا هاد الانسه تاتا حياه. انا عندي تاتا حياة ما كوزين تكرفسات عليا وانا عندي 8 سنين. كنت اون في très protégée à cause de ma maladie. Je voulais jouer avec mes amis mais je pouvais pas, alors je jouais avec mes cousins. Une cousine à moi تكرفسات عليا وانا je comprends rien. Je savais pas ce qu'il me faisait mais je savais que ça fait mal. Je supporte simplement pour qu'elle joue avec moi. J'ai rien dit à maman car elle était très sévère avec moi, où je pensais
que غادي تضربني. Après 10 ans ça a fini car je suis venue vivre en Europe. دابا j'ai 26 ans وما فامي ما عارفينش. ما كوزين تكرفسات عليا وما بغاوش يفهموا علاش je peux même pas m'approcher à elle. Je suis consciente de ce qu'il m'a fait. Elle m'a détruite la vie. Je suis allée voir un sexologue حيت كنت غنتحر حيت je savais que je suis pas vierge. Le sexologue ne comprend pas l'importance de ça chez nous les arabes. وانا je comprends pas l'importance de ça. انا je suis arabe et je comprends pas pourquoi tu me dis ça. كنكره الماضي ديالي بغيت عائلتي. شوف عافاك. شوف هذا سي ميساج عافاكم الوالدين. راه ما بقات الثقه لا في عيالات لا في الرجاله. راه ما نخليش ولدي مع راجل وما نخليش بنتي مع امراه. راه هاد لي كومبورتمون بيرفير اللي رباو الناس مع هادشي اللي كيتفرجوا فيه في التلفازه، مع هاد المشاكل والضغط اللي كنعيشوا فيه حاليا، مع هاد التليفونات اللي ولينا كنستعملوا، مع هاد لاكسيسيبيليتي ديال ان الانسان يشوف لي فونتازم سور انترنيت وداك التخربيق، ولا بنادم تتبان ليه حتى داكشي كاين في الواقع. عافاكم اللي عنده شي برهوش ولا شي برهوشه يحطو حداه يرد ليه البال. دابا راه الوالدين تشوف واش باقا فيهم الثقه. الله يستر العيب تو سامبلومون. شوفي الله يرضي عليك، الله يعطيك الستر. بغيت نقول لك بنيتي ولا انت 26 راه انت مرا تبارك الله وصل عن بيليك. حلي معايا دماغك. سكي سي باسي اي باسي. تو ايتي بتيت، ما كنتيش انت مرا كبيره، كنتي انت مرا صغيره. وهذا الشيء طرا افيك اون كوزين. انا بلاصتك ما غاديش نبقى ساتراها لانه ما فيها لا ستري مسلم لا سيدي سكري. ضيق تلقاي بنتها تقدر تكون كتعرض لنفس الاشياء من عندها، بنت صاحبتها تقدر تكون حاليا تتعرض لنفس الاشياء من عندها، بنت خوها، بنت ما عرفت جو سي با كي. يقدر بزاف د الناس يقدروا يكونوا كيتعرضوا لتا هما لهاد الشيء هذا اللي دزتي منه انت. اتونسيون راه هاد السيده يلتا دي بوسلي. راه هاد السيده هادي ماشي غير اغتصبتك اغتصاب عادي، هاد السيده هادي اغتصبتك لدرجه انك فقدتي العذريه ديالك. يعني هاد السيده مريضه، عندها شي مرض في دماغها كيلكو باغ. سي با بوسيبل. هادشي هذا راه تيخلع، هادشي هذا راه مصيبه كحله. حقك هذاك المثليه ولا داكشي اللي بغيتي شغلك هذاك حتى لعند سيدي ربي وغيعطيك حسابك. غير هو ما تقربش ليا وما تقربش ليا لولادي تو سامبلومون. وانا جو دوا لي بروتيجي تيكبروا يديروا حتى هما القرارات اللي مسلكينهم. سي با بوسيبل. الا انا مثلي جنسي نمشي نقلب على واحد مثلي جنسي بحالي، علاش غنمشي نمارس على الدراري الصغار ولا نمارس على ناس هما ما عندهمش هاد الميول الجنسيه؟ سيدي ربي حداو ولادكم، الله يرحم ليكم الوالدين. 26 سيتادير هادشي راه كان كيطرح حتى في وقتنا، غير ما كانوش التليفونات باش يتشوهوا عباد الله. راه سي با بوسيبل. وحق الله العظيم سا في مال او كور. و نورمالمون بنتي ولا اكسكوز ما جو في دير بنتي باسكو جو سي با اسكو تو بوزان تسمعي هادشي ولا تو نا با بوزان انك تسمعي هادشي هذا. مي تو سكو جو بوغي دير سي كو اaujourd'hui tu dois aller تهضري مع ماماك خصك تشرحي لها الموضوع بطريقه اللي غادي تكون غتقبلها لدماغها. غتشوفي ماماك اش من نوع ديال العيالات وغتحاولي تجلسي انت وماماك وتشرحي لها هادشي اللي طرا ليك. هادشي اللي طرا ليك راه ما كيتلبسوش عليه الحوايج، راه ما كيتسكتش عليه. راه قال لك الساكت عن الحق شيطان اخرس. راه خاص هاد السيده هادي يسيقوا لها الناس الخبار لهاد الشيء اللي كدير. قولي لماماك هاد الهضره اللي طرات، شرحي لماماك هاد الموضوع علاش تتحسي بالذنب، لانه انت هازه تقول بوحدك وماشي شي حاجه جديده هازها سنوات و تو ني با اوبليجي تهزها بوحدك، حيت الغلط اللي دار ماشي ديالك. تو ايتي جون كان خصك تكوني بروتيجي باغ لي بارون. واخا لي بارون ما نقدروش نلومو عليهم باسكو ما عرفتش واش تحيدي والدين هاد البنت فينا هما اللي خلاوها خرجت لهم بنت بحال هكا وما عارفينش المشكل اللي عندها وكيخليوها تلعب مع الدراري الصغار. سي سا جوستومون لو بروبليم. فريمون هذاك الشيء تنقول لكم الوالدين كومونيكيو مع ولادكم. ها العار لا كومونيكاسيون سي تري امبورطون. ما ديرش لي باريير بينك وبين ولدك. راه خصو يلقاك انت هو نيميرو 1 في حياته. فاش تيطرى ليه مشكل اول حاجه خصو يمشي عندها هي ماما ولا بابا. راه انت هو السبب باش هو كان. راه انت شاركتي بلوز او موان في الوجود ديال هذاك الشخص. عافاكم. راه سي مالوغو. وزيدون انتي اللي تتقولي بغيتي تنتحري، مالك بنتي بغيتي تنتحري على قصه الاغتصاب انا متفقه معاك، لانه تغتصبتي تقدري تكوني مرضتي نفسيا، ولكن فوك تو ديباس. حيت هادشي طرا سكي سي باسي تو نبو جامي فيغ ان روتور ان اريير. عمرك ما تقدري ترجعي للور، عمرك ما تقدري تمسحي هادشي اللي طرا. هادشي اللي طرا راه طرا، او كونطرير خصو يكون ان موتور دو موتيفاسيون بالنسبه ليك وتفرشي هاد السيده هادي وما عرفتيش كاع ديري انت اون كارير في حقوق الانسان كاع انت الا بغيتي باش ديري اون بين. علاش انت عايشه اللي تبقاي تدافعي على حياتك كلها؟
ولا فيرجينيتي راه قلت لكم ما تبقاوش تخربقوا تقولوا هضره ما عندها حتى شي معنى، راه تتعاود عند لي جينيكولوج وعند اللي تيديروا لا شيرورجي استيتيك. ما تبقاوش تحمقوا عليا تقولوا لي غنتحر مشات ليا البكاره. ديك اللي عندها البكاره تشوف واش الي فيرج، ما نبقاوش تنحمقوا على بعضياتنا. فيرج راه سي ايسي، راه ديك البكاره اللي دارها لنا الله سبحانه وتعالى باش نحترموا راسنا ماشي باش نستمتعوا هي كاينه. راه الهدف منها هو ما ديري حتى وزه، يعني الا بغيتي تحافظي عليها خصك ما ديري حتى وزه. هذه هي الطهاره، هذه هي مرأة طاهره ما عمرها ما دارت زعما مقاصد الزنا اللي هي الذنب اللي كتعتبر من الكبائر. شي وحده تتبوس صاحبها وتقول لك لا جو سوي فيرج، حرام هذاك الشيء. راه البوسان من مقدمات الزنا. شنو هو البوسان؟ كاطو. الله يهديكم الله يهديكم الله يهديكم على راسكم. شوفي يا اختي، انا قلت لها تمشي تصارح امها، ماشي تصارح امها على ود هذيك السيده باش تفرش. هذيك السيده لا عاودت لامها وعاودت لعائلتها داكشي اللي كاين غتفش قلبها، غتعاود لون بيرسون اللي هي قريبه لها. حيت حنا واخا نبقاو من هنا حتى العام الجاي تنبردوا عليها، عمرها لا بين ديالها ما غادي تبرد. اون ريست توجور دي انكونو، ما عندها ما غاديش تثق فينا 1000%. باغ كونطخ لو جور اللي غادي تعاود لوالديها ولا لشي حد قريب ليها من عائلتها، خوها اختها بنت خالتها وحده اخرى، لا بين ديالها غتفش، غادي بحال شي جمره لحتيها في الماء. اي سي ان سو مومون لا كي بوغا كومونسي سا في. وخوي راسك من هادشي ديال لا فيرجينيتي انا تنقولها وتنعاود نكررها لك، ما تنشجع حتى شي عد باش يخرج للفساد ولا يدير شي حاجه. انا راه كنقول لكم راه حرام وزينه هذاك الشيء. يفوز عند كلكم عندكم العقل، اللي بغى يدير يدير، اللي ما بغاش يدير ما يديرش. شغلو هذاك حتى عند سيدي ربي وغيحاسب كل واحد على نيته. غير هو لا قدر الله درت راه ما كيعنيش ان حياتي سالات واللي جا غنخليه يطلع ليا فوق راسي يشطح ليا فيه. نو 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 نو. الله يرحم لكم الوالدين اللي عنده شي بروش ولا شي بروشه يشدوا حداه. حتى ولادكم مع بعضياتهم مع هاد لي ميساج اللي كيشوفوا في التلفازه وهادشي اللي كي عندهم في التليفونات وهاد الاعلام ديال اللويل اللي حنا كنتفرجوا فيه. جاسوم لا ريسبونسابيلتي ديالي سيرتو هادشي اللي كيتحط في الانترنت. راه وليدات الصغار يقدروا يبداو يجيهم هاد لي فونطازم من الصغر، وراه مصيبه عود مرة طامه كبرى. راه دوك الدراري الصغار مازال الدماغ ديالهم اللي با ابطي يهضر في هاد المواضيع ولا يفكر فيهم ولا يدخل ليهم حاليا. سي مالوغو. وانتي نوضي جمعي راسك، لا يرضي عليك جمعي راسك. سي با لا فان دو موند، تو اي لا فيكتيم اكوردي. نوضي هضري مع والديك، عاودي لهم سو كي سي باسي، بردي قلبك، عاودي لهم وبكي باش ترتاحي. ils vont accepter ça. انت كتبقاي بنتهم ودوز الحوايج اخرين، دوز لحياتك، شوف شنو بغيتي ديري فيها. خذ هادشي كوم موتور دو موتيفاسيون باش توصل لي زوبجيكتيف الكبار كاع اللي ما كاينينش. الله يستر يا ربي، دير لينا شي تاويل الخير وصافي. هادشي هذا راه هادشي هذا تيخلع. هادشي هذا راه تيخلع. حتى انا راه تصدمت هاد الدريات، ميمكنش. تاتا حياة تعتقيني قبل ما ندير شي حاجه في راسي. انا مرا مزوجه وما جابش الله الاولاد. هادي عام بديت خدمه جديده، واحد السيد وقف معايا وعاوني في خدمه. مع الوقت بلا ما نحسو ولفنا بعضياتنا حتى صافي حسينا بلي كنبغيو بعضياتنا. المشكل حتى هو مزوج وبوليداتو، دابا هو كيتهرب مني وانا كذلك كنحاول نتقاضى نتفادى ما نتلاقاش معاه. هو ما بقاش يدوز كاع من الجهه اللي خدامه فيها، يعني حنا بجوج واعيين بلي هادشي حرام، ولكن الظروف كتلاقينا. وما نكذبش عليك فاش كتجي عيني في عينيه يكشف المستور كندير الله يعاوني نخرج من هادشي ونتوب. الله يتوب عليك. هادشي اللي غنقول لك، لانه في الحاله ديالك كاينين جوج ديال الحلول، كاينش حل ثالث. الحل الاول هو انك الزيغه وعندك واحد الراجل في الدار اللي ما بقاش كيعمر الواجبات ديالو الزوجيه كما كان يعمرها قبل في زعما بحال شحال هادي. يعني الا كان ما كيعمرش الواجبات الزوجيه ديالو كيف ما شحال هادي، كنهضر على لو بلون ماتيريال لو بلون ايماتيريال. جلسي مع راجلك وهضري معاه وحاولي تلقاي حل في العش ديال الزوجيه ديالك. لو فيت ديال كتولدي ما كتولديش هذاك الشيء رزق من عند الله سبحانه وتعالى. بحال كتقولي انا عندي فيلا واخرى عندها قصر وانا عندي ابارتمون، الرزاق الله سبحانه وتعالى. المال والبنون كيعطيهم لك سيدي ربي، يا اما كتاخذيهم يا اما ما تاخذيهمش. ماشي انت اللي كتقري فيهم وماشي انا وماشي شي حد اخر، داكوغ. وما كيتعتبروش عيب. وشحال من راجل كيجلس مع مرته بلا ولاد وشحال من مره كتجلس مع راجلها بلا ولاد. نرجعوا لهذا الموضوع اللي هو
السيد اللي انت كيعجبك، هذا السيد هذا كان عايش الحياه ديالو، انت شوفي شنو هما المشاكل اللي عندك مع راجلك اللي خلاوك كتصطادي في الميه العكره. بيان سور اوطون كان نوم وانت اوطون كون فام اللي بجوجكم فوزيت اوفير لا طونتاتيف بلوتو لا طونطاسيون، جلستو مع بعضياتكم وبركتو كديروا لبعضياتكم الاغراء، وصلتوا اوجوردي لواحد المشكل. هذا المشكل هذا يا اما غتكرفسي على واحد الدار وغتهرسي واحد العش ديال الزوجيه اللي الراجل يقدر يكون فرحان فيه مع مراته وتحملي هذه المسؤوليه، لانه تقدر ترى لك انت من بعد، ويقدر حيت كارما از بيتش في الحياه. داكشي اللي كديريه ليه اليوم تسنيه غدا مع الصباح. ديريها غير زوينه. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ الا كنتي مستعده تحملي مسؤوليه عائله كلها تشتيها، هذاك الشيء شيء راجع لك. فكاع باش نغيكابيتولي ليك، حيت انا فريمون هادشي هذا اللي وصلني اليوم صدمني، شتتوا ليا المشاعر ديالي في الارض. دونك عندنا ثلاثه د الحوايج، ثلاثه ديال لي زاكسيون غادي نبداو بهم. لاكسيون نيميرو 1، غنمشي عند الزوج ديالي، غادي نمشي نشوف شنو هما المشاكل اللي عندي معاه اللي خلاوني كنطاول وكنشوف في الزنقه. الا كانوا عندنا مشاكل اننا بزوج اصلا حنا ما فاهمينش وما كيحترمنيش وكينقص مني حيت ما كنولدش وهذا الشيء رزق، غادي نفضي الجوقه وغنمشي في حالتي. لكن هذا الزوج هذا عنده معايا مشاكل اللي هما هي مشاكل ديال كاع لي كوبل، نقدروا نحلوهم ونلقاو لهم الحلول ديالهم. غنحلوا مشاكلنا ونعطي السيد الاخر باتساع. دونك هذا المشكل الاول اللي غنحلو انا مع راسي باش نقدر نحل المشكل مع الشخص الجديد اللي كاين في حياتي. حيت لا رجعت لراجلي هو غنعطيه باتساع وغنقلب عليه، ما رجعتش لراجلي غادي نتكونسونطرا عليه وغادي نخرج معاه نعري على اللاص. غادي نشد هذاك السيد وغنعطيه جوج ديال الكلمات. شوفوا ولد الناس، انا وياك حنا تنتعاشقوا، حنا تنتحابوا، حنا تنتشافوا. واش انت في هذاك العش ديال الزوجيه ديالك، واش انت باغي تشتت الزوقه، واش انت مع مراتك ما مرتاحش معاها، واش انت ومراتك عمركم فكرتوا في الطلاق؟ ناخذ دي كيسيون حيت يقدر يكون السيد عنده مشاكل وباغي يطلق يفوزيت في لان بوغ لوتر. دونك فاش ناخذ الاجوبه اللي غادي يخصوني كاملين غناخذ القرار واش غنبقى مع هذا الشخص ولا ما غنبقاش معاه. غتبقاي معاه ولا ما غتبقايش معاه راجعه ليك. انا اللي غنقدر نقول لك كاينين جوج الحالات، يا اما هو اصلا ما فهمش هو وديك السيده وغيفرتكم الجوقه، دونك طون ميو نطلق مع مطلقه غتنقصوا علينا بجوج من المجتمع، ما غاديش نتلاقاو معكم. يا اما غادي يكون هذاك السيد التاع صفام وانت اللي دورتي لي راسو، انت هي ابليس في هذه ليستوار كامله، ولا تقبلتي انك تكوني ابليس بوغ اون دوزيام فوا وتمشي مع سيد مزوج عنده وليدات وتشتي ليه عشو ديال الزوجيه وتزوجي به انت. هذاك الشيء شيء راجع ليك انت اللي غتحاسبي عليه باغ لا سويت. هادو هما الاشياء اللي ممكنه في هادشي كاع اللي قلتي لنا الانسه ديالي. البنيتات عرفتي هاد لي زيسويس فيهم بزاف ديال لا نيجاتيفيتي. دوما جو كومونس مون لوندي، جو سوي تري فاتيغي، جو فو كاش ريان دو تو، جو نو بو با ايفونتويلمون نبقى نقرا في هادشي هذا فيه بزاف ديال سخفت ضرني قلبي ما نقول لكمش. دونك انا غنحاول ندير لكم ان لايف ان شاء الله لو ماردي ولا لو ميركودي او كور دو لا سيمين، او بيناتنا تليفون، ولا غدا ان شاء الله الا ما كانتش عندي حيت دوما جو في الي بوسي ان تو بتي بو. الا ساليت الخدمه بكري ندير لكم ان لايف او بيرو نجمعوا فيه شي شويه عاوتاني مع بعضياتنا نقصوا لي زيسويس. عافاكم، شدوا طريقكم، الله يعطيكم الستر، وبقاو تاخذوا قراراتكم بعقلكم، ما تبقاوش حتى تحطوا راسكم في لاميرد وتقولوا او ماي جاد طحت عليا من حيث لا ادري. الله يعطيكم الستر. خدموا دماغكم وخذوا القرارات ديالكم على حساب لي كونفيكسيون ديالكم وعلى حساب الاشياء اللي نتوما مقتنعين بهم، وما تلبسوش الاغلاط ديالكم للناس اخرين، ما تلوحوش الاخطاء ديالكم على ناس اخرين، لانه ديروا في راسكم اي حاجه كطرى لك في الحياه انت هو اللي مسؤول عليها، انت اللي حطيتي راسك فيها، سواء كانت زوينه ولا كانت خايبه، لان الله سبحانه وتعالى حاشا ولله يحط لنا شي حاجه خايبه قدامنا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك فيما يخص هذا اللايف كنقولوا بلي انه ساله، وقيلا غادي نحطو في يوتيوب لانه فيه قصه مهمه بنكيه كتستحق انها تحط في يوتيوب. دونك sur ce je fais de gros bisous, je vous souhaite une bonne nuit ou je vous souhaite un bon début de semaine. Profitez au max de la semaine prochaine. اللي عنده شي خدمه يمشي يخدمها، اللي عنده شي حفاظه يمشي يحفظها، اللي عنده شي قرايه يمشي يقراها. بركه عليكم من المواضيع ديال العلاقات، راه ودروا لكم الجريه، خدموا دماغكم وما تنساوش دينكم، راه قد ما بعدنا عليه قد ما تتلف لينا الجريه. انا قلت لكم ديك النهار ما كيعنيش هادشي انني انا ملاك وما تندير حتى شي حاجه وغير خطا او بزاف ديال الحوايج، كل واحد عنده خبيزته، غير هو الانسان يبقى حاط هادشي بين عينيه ويبقى يحط السبب علاش هو كاين في هاد الحياه هادي، ما يبقاش ينساه، لانه هذاك السبب هو اللي كيخلينا نشوفوا بزاف د الحوايج زوينين، وهو اللي كيخلينا يكون عندنا امل في الحياه، هو اللي كيخلينا ما ننتحروا ما والو. راه القران راه فيه السيكسولوج، فيه الكوتش، فيه البسيكولوج، فيه كاع اللي بغيتو، في اي حاجه تتقلبوا عليها راه كاينه فيه. ما غتحتاجوش شخص داير اللحيه ولا وحده دايره الحجاب تجي تشرحوا لكم، لانه هذيك رساله من عند الله سبحانه وتعالى ليك انت كعبد، ما كاينش شي واحد احسن منك غيعرف يقراها لك. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟
والله يعفو علينا كاملين، والله يهدينا كاملين، والله يدير لينا شي تاويل الخير كاملين. هادشي اللي كاين. Sur ce, bonne nuit les amis, je vous fais de gros bisous et à très très bientôt.